لي انت بتنزل بتاخد مصروف كام من بابا؟ مصروف كام من بابا؟ لو بنزل اللي هو مصروف في اليوم يعني 20 جنيه بقعد بيهم على القهوه. 20 جنيه؟ 20 جنيه مصري بقعد بيهم على القهوه. طيب لو انت مثلا خارج مع صحابك بقى فسحه وكده؟ خارج بقى بابا بيدي فلوس بقى. كام؟ يعني ممكن نوصل 300 جنيه لو نازل مع بنات. لو انت نازل بتقول له بابا نازل مع بنات؟ ايه لا بس ايه بقى، انا بقعد اقول له بقى خروجه مهمه وعيد ميلاد لا اي افتكرت كلام. بابا يعني حاجه زي كده. بابا بيديك ال 300. طب وانت لما بتخرج مع بنات هل انت اللي بتدفع ثمن القعده؟ دي اوحش حاجه. انت اللي بتدفع. بس انا مره استلفت من واحد اسمه ناجي، مستلف منه 150 لدرجه ان هو نزل عليا فيديو تيك توك ان انا عليا فلوس. طب هي معلش انت بتبقى خارج مع كام بنت؟ كام بنت؟ هي بنت واحده لا اما اتنين ثلاثه. 3 بنات بتصرف عليهم 300 جنيه؟ ما احنا بنقعد بقى بجيبهم برضو يقعدوا على القهوه عشان معفن.